مرحبا بكم معايا في une nouvelle recette كما شفتوا لو كيك او بوم. سي لا سيزون كاين التفاح دونك اون بروفيت ونديرو فيها ان كيك بزاف ساهل. سورتو مع افيك اون تاس دو تي ولا قهوه حليب. سي ترو فاسيل، تبعوا معايا. الوغ بور لي زانغريديون هنايا عندي 3 حبات بيض، نزيد لهم 100 غرام دو سكر، 100 غرام سكر، و باكي سكر فانيي، باكي فاني. تحبوا ديروا بلوس دو سكر ديروا بلوس دو سكر، انايا درت غير 100 غرام دو سكر. نخلط بيان هذاك لو ميلونج حتى يذوب بيان هذاك السكر ويولي لي لو ميلونج تاعي يولي لي بيض. ابري نزيد واحده باطا ياغورت ناتور، ونزيد نخلط مليح هذاك الياغورت تاعي يدخل لي في هذاك لو ميلونج. هنا زدت 95 غرام زبده دايبه. تقدروا تزيدوا نص طاس نص كاس تاع الزيت، ولا ديروا تاني تعوضوها تاني بالزبده. الوغ هنا لا فارين والخميره غربلتهم. vaut mieux toujours تغربلوا لا فارين تاعكم. سي توجور باش مليحه، باش او ميم طون تنحيو هذوك لي غرومو اللي يكونوا التخش هذوك اللي يكونوا كاينين، و بور ايفيتي تاني يكونوا عندكم دي غرومو. ابري هنا جو باس او بوم للتفاح. نروح للتفاح تاعي. هنا عندي 3 حبات تفاح موين. تقدروا تستعملوا بلوس تاع تفاحات الا كان عندكم تفاحات صغار. نقشرهم بيان نحلهم هذيك القشره ونقطعهم كيما نحبوا اون. هنا قطعتهم هكا جوست مكعبات صغار، ونحطهم دون اون اسيت ونزيد لهم شويه قرفه. القرفه سي فاكولتاتيف، انا نحب التفاح بالقرفه. اللي ما يحبش القرفه ما يعليش ما يديروش القرفه. ابخي نحط هذاك التفاح في لو ميلونج تاعي، في الخليط تاعي، ونسي ندخل بيان هذيك الخليط تاع زبده وفرينه ايتو في التفاح. كيما شفتوا فريمون سي سامبل، ماشي حاجه واعره. تقدروا تحضروه فريمون في وقت صغير قصير بزاف باش تشربوا قهوه ولا انتي ولا. الوغ هنا في ان مول درت له الزبده باش ما يلصقش، وحطيت فيه هذاك لو ميلونج تاعي. نسي بيان نسقمو من الفوق. وهنا حبيت نديكوري بالتفاح، قطعته هكايا دوائر. تحبوا ما تديكوريوش من الفوق، سي فاكولتاتيف. ونزيد له شويه سكر من الفوق فوق هذاك التفاح باش يتكراميليزا تو سامبلومون. Après, je le mets au four. نحطوه في الفور. سناوه حتى يتحمر ويطيب. دخلوا له برك هكا موس، وشوفوا هذاك الموس يكون ناشف. سي تو. الوغ لي زانغريديون تلقاوهم كاع بالضبط بتفصيل في صندوق الوصف. نيزيتي با تروحوا تشوفوا واش كاين تماك. و سي تو. درت له من الفوق سكر غلاس، سكر هكا باش يجي شباب تاني للتقديم. وبالصحه والهنا، ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. ما تنساوش تجربوها وخلوا لي ان كومونتير الا جاتكم، وقولوا لي كيفاش جاتكم. نتلاقاو ان شاء الله في une nouvelle recette, une nouvelle vidéo. سلام.